ونحذر من حاجات، وممكن نعمل حاجات سيئة وممكن نروح النار، لكن في الآخر حسابنا مع ربنا، مش حسابنا مع مامتنا، حسابنا مع ربنا وجائزتنا مع ربنا. لكن الجائزة اللي مع مامتنا مش موجودة، الجائزة مع ربنا. واللي مش بيعمل حاجات وحشة ربنا مش بيحاسبه ولا حاجة، بيديه حاجات خير، مش بيديه حاجات وحشة. وأنا مرة جربت، ومرة عملت حاجات وحشة كتير وما خدتش ولا حاجة. ومرة كنت باكل شوكولاتات كتيرة وأسناني كانت بتسوس واضطريت أعمل حشو كده. ودلوقتي باي باي، اشتركوا